شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ رجعت لكم حلقة جديدة، واليوم رجعت لكم بهكر جديد للبوبجي العالمية. ملينا من بوبجي لايت، كل مرة بوبجي لايت، هاي المرة العالمية. تعالوا ويانا نشوف شرح التركيب. طبعا انت هنا عندك هكرين، اختار اللي يعجبك. انا اثنيناتهم سويتهن، الاول والثاني، طبعا بنفس الطريقة ونفس الشرح. مشهد نسخ، تطلع تروح على ملف البوبجي العالمية، اندرويد، data، تنزل كل اللي جوا، اخير شي تنزل، اخير شي تصعد شوية تلقاه دائما ملف البوبجي العالمية صار اخير شي، تدوس لصق تطبيق على جميع الملفات، دوس استبدال. اكو مشكلة هنا ما صار، شو تسوي؟ تخرج، تدخل على هذا مستكشف الملفات اس اكس، تدخل عليه. هذا طبعا تطبيق خوش تطبيق، مرات اذا ما صارت عندك هاي المشكلة ادخل عليه وجرب من جديد، مرات يحلك هاي المشكلة. نشوف مرات مو كل مرة. تدخل على الملف، نسخ، تخرج، اندرويد ولا اندرويد data، كل اللي جوا ملف البوبجي هذا، تدخل عليه، تقلصق، تطبيق على جميع المجلدات، دمج، تنطبق على جميع الملفات، استبدال، تنتظر. مرات تصير ومرات ما يصير. شوف ما صار، اكو بيهن قليلات ما يصيرن، يعني هو يصير عندك بس مو كل الملفات، مو كل الهكر يصير عندك، يعني فد نص الهكر، ربع الهكر، مرات اصلا ما يصير. يلا شباب هنا نهاية الحلقة، peace.